خوتنا caméra cachée، طوموبيل مسكونة، زوج توأم. تبعوا معنا، هيا روح اقبض بلاصتك شاليه. يلا هيا روح شاليه. اسمع، انا لقينا واحدة sens مير ترك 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 مش تحرك. السلام عليكم خويا الكورس. معليش اطلع تفضل خويا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. صحيت خويا؟ لاباس بخير؟ لاباس والله الحمد لله لاباس. والله لاباس. امورك واضحة؟ صوتك خويا ما جبانش منا جا. ايه سوري. سوري. ايه ربي يبارك اخويا. ولا هي نخدم هنا في بسكرة. ايه ربي يبارك، ربي يعينك اخويا. الله يسلمك. واش عجبتك بسكرة شوية؟ والله ربي. والله تحيا ناس الصحراء. والله وربي يجيب الخير. مرحبا بك. معليش نديرو معنا هذا حبتنا. معليش. ايه الو الو عاشوره. سلام خويا. جاك سحاب. العائلة كما ناخذ مقبره. الو نديك عاشوره قدناش هذوك انا حطيتهم واحدة في البخاري واحدة في العجلات اللي بقات. يا لطيف الملطف. الناس هذيك اليوم نقتلها اليوم. الناس اليوم نقتلها صح. خويا استغفر الله. يا ما قايلني ما تهدرش معايا. قايلني ما تهدرش معايا. شبيك ما تهدرش معايا قايلني يا صاحبي. لا وش بيك؟ يا قايلني ما تهدرش معايا. قايلني صاحبي ما تعيطش. قايلني ما تهدرش. عيط في وجهك. يا قايلني. عيط في وجهك قلت لك. بتعيط في وجهي. خويا وش صرالو هذا؟ خويا تعيش وش صرالو؟ هضر معاه صاحبي. وين هذا؟ وش بيه؟ والله ما عرفت اخويا اش كاين صاحبي. يا لطيف. تعيش وش صرالو؟ ما تعطيله ماء صاحبي. وش صرالو؟ شبيه هذا؟ عيط عيط عيط. رسول الله كان يهضر على السحور. خويا كان يهضر على السحور. ايناس قلت لك ايناس. خويا تعيش هبطنا تعيش رحمة هبطنا. قلت لك ايناس. خويا يرحم بابك هبطنا، يرحم بابك اخويا هبطنا. قلت لك ايناس. محمد رسول الله. خويا هبطنا تعيش وش بيه؟ قلت لك ايناس. معاه فيتو هذا وشنو؟ شو هذا؟ ايش بيك؟ خويا تعيش هبطوا. عيط عيط واسمه عيط. قلت لك ايناس. لا خويا كاك صحي. قلت لك ايناس. خويا خويا نقت لا نقت لك ايناس. اهبط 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 قيلنا اهبط. ايش بيه هذا هكاك؟ وش بيه هكاك؟ الله اعلم اخويا ما عرفت. تعيش دينا تعيش برك للدار خويا ربي يحفظك. وش بيه هذا والله ما عرف اخويا هزي. لا ما فهمناش. يا ربي يا ربي رانا في رمضان. يا ربي وش بيه هذا هكاك؟ والله ما عرف اخويا هذا سيدي فهمتش انا. يهضر على السحر هذا بالك. تعرفوه؟ ما نعرفوش. يهضر على السحر. يهضر على السحر. بسم الله بسم الله. هذا سحار كبير لهنا. والله صح. ايه في الجزائر. يا يما دخيلي يا يما. روحك اخويا سامحنا. تعيش شوارع. كمل في الخلعة كمل. ارواح على سوريا. كاميرا cachée. شوف ايش سمحنا سوريا caméra cachée بري. caméra cachée والله غير caméra cachée. ايوه وش قلنا وش قلنا وش قلنا اخويا في رمضان؟ سامحني اخويا قول. وش بانت لك برك؟ كارثة. الله لا يدوق حتى واحد. وش بانت لك برك؟ قلبي راه يضرب 1000 على بالك. والله عندنا caméra cachée. يا محمي يركب معاه، شوفوا عليه محمي يركب معاه. والله نصيحة من محمي يركب معاه. بسرعة مش بس على بالي. على بالك قلبي راه يحبس. لا تنسوا.